جميل. زيانيت. انا حنا ما يقولوا لي زيانيت غير على ذاك ما ذواتك. صاي جميلة غدوه ال costume. جبتي ذاك البارطه نلبسه. ما نروحش التليفون في ليدك. pardon في chambre تي. لا لكن نجي هكا في السماق، روحي تجيبيه انا معلق. روحي تجيبيه بالخف، روحي حاوج، روحي في chambre تي. تليفون. شوف التليفون. ايه خوتينا، ايه زعما خالتي روحي غادي كي ناكل الخطة 5 عام. فرحت بالشيء اللي جاب لنا اليايو جميلة. فرحت بالشير. راه في ال chambre عندك يا لطيف، ما تعرف والو مونغوليا. راه في الماريو في ال chambre منا تبرات. الله يهديك بنيتي. العالمين وانا زهري وين عاي ما بغيت والو. تشوف لي شباب اي بعدي بصح تخافي لا يشوفها. تيلي حرستيلي درقي روحي روحي بعدي. جاني شباب الجين عرفتي شنو ندور كيما ما تعرفي appartement، ما تعرفي مرجاجو، ما تفهميش كاع السكنة كي راهي رايحة. يا خويا ما درتش الذهب بزاف. لا ما ديريش صاي الذهب ما راهش. شوفي شو ها بعد شباب دخل الشيميز في السروال. ياه ما تخليهاش خارجه من فمك. راك يشوفوا. صاي فهمتي؟ ياو مش على بالي. اوه صوفيا très très. قالت لك راك beau gosse top. سيد جميلة غادي نولي نتمشى مع شاريال هاك. انا خصني واحد كيفه. روحي غادي نخطك كم 7 عام. قالت لك زين ايطاليا باينة. انا طلياني. شنو ال style تاع ايطاليا هكا يلبسوا. الله اكبر. قالت لك top. ربي يخليكم ليا ان شاء الله. تما سيدو سيدو وحده. سيدو ولدي توحشناه بزاف راه مفقود. قالت لك شباب. فتحي خويا وناس باري. قالت لك شباب. جميلة. واه. يدير لي واحد noir هاك كي نديرها noir وننظم حياتي. واه. قالت لك يجيك شباب. واه جميلة. قالت لك راك تهبل خرجت عليا. ديري لنا 4 تاع بروما فولو فيا كونترول مي في فيا فيا مي عائلات شيخ. شعلينا. روحي روحي فوتي هذيك الامان. يجي نهار اللي نعجب. قالت لك فيستا صغيرة ولا غدا. شي هي الفيستا صغيرة؟ شوف شوف. يحيى ولاد بلاد ça y est c'est bon très bien très joli oui. شا قالوا؟ الفيستا صغيرة ولا؟ قالوا لك دير حزامه. غير قال لك تبقوا على خير، نتهلاو في رواحكم، عائلتي تجينا ولا ما تجيناش القلب راه عند القلب. قالت لك راك الله يبارك. يبارك فيا ويبارك فيكم، وهذه هي الدنيا وهذو هما حوالها. Mais arrête mais les yeux les cassés. Tu compris les yeux les cassés؟ لا. C'est-à-dire les yeux راهم ما فهمتش. صاي حرزي تباني باني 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 حرزي تباني. قالت لك الله يبارك سفيان. oh mon Dieu من سياسي راسي تعجبني ديك اللقطة تاع من سياسي راسي. بصح ما تلبش اديداس يليق صباط. عندي صباط ها راني. واديداس ما يليقش كيما هكا. صح كي يليق لي اديداس. جاية طالعه طالعه. صح جميلة. شنو قلت لك بيت مش قلت لك شربيني حاجة يقي راح لي شفه. ها؟ ماشي قلت لك قوميني. ها؟ امين امين على بالي بلي راك تشوف فيا. حل عينيك تزيد تقولي ديك الهضرة. يا اللي بغى الزواج الله يسلطه. جيبي لي حاجة واحدة اخرى نشرب. حطي الماء حطي الماء. قلت لي ما نتاعي. ما نشربش انا غير الماء اختي، جيبي لي حيه شابه، شوفي لي كاش حيه شابه نشربها. اوه عندك شكون اللي دخل الشانيز؟ خلاص يجي مع الشيميز باي. شانيز اختي والدخله الزينة. شانيز ربي يخلي لك وليداتك وعائلاتك. هضروا فينا هضره الباطل وكي رانا دايرين شانيز. ها شوف. تي اختي. قالت لك خصك عروس. الله يحسب الله الرحمن الرحيم. شوف. Viens. Merci قالت beaucoup. لك علاه ما خبرتش جميلة باللي خطبت. مايسه مايسه. شكون اللي قالت الهضرة؟ وحده. الكعب تاع الفيزا دخله. لا هذاك ماشي كعب اختي يقولها. لا كعب ticket. لا كعطة. Ticket تاع الفيزا. خليه هذا ال ticket وشافوه. دخله. يجي نهار اللي جبدوك جميلة كيما ال ticket كيما مين جبدوه. جميلة بروما voulu via contrôle mais. قالت لك تزوج شباب. جيت هود الشانز ونهود على روحي كاع ما نجيبش لفعه تاكل لي راسي. تقولوا ليش تزوج اللي تزوجوا علاه طلقوا. ها هادو كاع اللي تزوجوا علاش نص الزواج كاع راه طلاق. قالت لك فيزا تاع ما ولا لا جميلة شنو قلتي؟ شباب. نص الزواج شفتهم كاع طالقوا. كاش واحد قاعد تحت مرته. نروح نتزوج كنت روحي. قالت لك راك تهبل اخينا. هاتي اخينا راه معول عليا. انا عارف بلي يشوف فيا ما عندي علاه نتزوج. تزوجوا نتوما. جميلة شوفي لي شكون صح شوف زاد شوية. واه شعرك واه بارك الله. يا صاير كون هود ال live وطفيتي لي على بالك التهديد جاني، على بالك راني نتهدد. شو قال لك؟ على بالك بلي على بالك بلي l'appel، على بالك بلي l'appel تاعك راهي هنا عندي. قادر دروك نروح poser plainte. تفضل تفضل. ايه ني في سلك كيما ندير معاها. يو ويا ايا جا ديري تشوفي ديري لي هذا ال numéro، ديري لي ال numéro capture نروح نشكي به. اختي تهددني قال لي اختي اللي قلت تقعد لابس هذا اللبسه كاع العام. هذا تهديده. قال لي الشخصية تاعك تبدلت ها وراهي غماصي فيا ها. شانيز اختي ربي يخليك تحياتي ليكم. قالت لك اختي انا كاع اللي شفتهم تزوجوا طلقوا. شاه وريني الرقبة اللي قاعد على مرته. قالت لك costume crédit. لا اله الا الله. تبقوا على خير تبقوا على خير. الحياة ويا اختي جميلة نوضي نوضي نوضي. تبقوا على خير. شفتوني ولا ما شفتكمش؟ غدوه عندنا محضر. ايوه. اوه شكون اللي جات عندك؟ شكون اللي جات اللي تبغينا؟ شانيز جيميس تاعنا بدره. ايه بدره هذه. ماكش تشوفي جميلة. J'ai compris بدره très bien très jolie. يا انا خيتك عائلتي كاع راهم هنا جميلة تاعنا كاع تاع بكري. ربي يبارك عليك. يبارك فيك.